ما سألتش نفسك قبل كده ليه اللاعب لما بيجيب جون ويقلع التيشيرت بياخد انذار على طول؟ في سبب الكل عارفه، ان لما اللاعب بيقلع التيشيرت ده سلوك غير رياضي ما ينفعش، فطبيعي الحكم بيديله انذار على طول. وده مش حسب كلامي، ده حسب قوانين الفيفا. لكن في سبب تاني الناس مش عارفاه. اي لاعب تيشيرت ناديه بيكون فيه اعلانات زي اتصالات مثلا كده في الاهلي، فطبيعي لما اللاعب يجيب جون الكاميرات كلها بتيجي عليه وقت الاحتفال. فلما اللاعب يجيب جون ويقلع التيشيرت، الشركات استفادت ايه كده؟ رؤية اللوجو او رؤية البراند اللي محطوط على التيشيرت اختفى. طبيعي كده المعلنين ملهمش فايدة وفلوسهم اتدفعت على الفاضي.